العريف، شباب قسنطينه. الشوط الاول كما شفتوه كان غلب عليه جانب تكتيكي. deuxième mi-temps الحمد لله on a su trouver des solutions وين ماركينا الهدف الاول، كملنا سيرنا المباراة كما حبينا حنايا، زدنا ال deuxième but qui nous a laissé الحمد لله il nous a laissé à l'aise، deuxième trophée de suite. félicitations، بارك الله فيكم. تتويج نهديه الاكاديميه، اكاديمية بارادو، من l'agent sécurité حتى مسي حمايدي، chaque واحد باسمه. الحمد لله هنا وفقنا ربي لحقنا النهائي. حبينا نتوجوا بهذا النهائي. لا غالب l'adversaire بارادو، je félicite. الحمد لله هنايا خسرنا finale mais ربحنا une équipe. ان شاء الله pour l'avenir du club نادي الرياضي قسنطيني. الفريق كان افضل منا في بعض المراحل، الحمد لله، وان شاء الله مستقبلا نتوجوا بهذا la coupe ان شاء الله.